Hola chicas, ¿cómo estáis? Espero que estáis muy bien إن شاء الله. يلا معايا اليوم واحد paseo. ها هي الغابة اللي كنجيو ليها، كاين الطبيعة. يلا نشوفوا واش كاينه باقي مزاح، كاينه شي برقوق هنايا، شجر. الصراحة هي في الغابة، تبارك الله. هاد الشجرة د المزاح اللي كنت كناكل منها ما بقاش فيها، صافي تلطاح كامل وورقت، تبارك الله. شفتوا؟ ما شاء الله. ديك الشجرة د الرمان راه هي اللي موراها، بقات فيها حتى مزاحه، سبحان الله، طاح كامل وورقت، عملت الورق. هنايا بير حق عندهم مغطي على العيال. ندخلكم تشوفوا. ايه والو، باقي ما فيها شي تلميذ. شو هايلة هاد الطريق، هاد الطريق، هاد الطريق. كاين شي حسب الطبيعة والسكات، اسمع الطيور. معيزات. شو هنايا، هنايا الشجر ديال، هنايا الجداد حق المطاش شدوه كان مفتوح شحال هادي. شتو الجداد هنايا، ها فينكا الشجر ديال، تبارك الله. الدنيا كيف مخضرة، شجرة الليمون. لا اللي كيهز عليك هنايا ما كياكلوش هادشي، هما خليوه حتى كيطيح وكيتسيب، كيخليوها غير ديكور. الا قربتي ليلو يخرج ليلك جيبي cinco بشيكلاطه. شوف تلتشي ما شاء الله، شوف كامل طايح، شوف كامل. نشوفوها برقوقه كطابت كلاء، déjà زي مع الطريق ما حتى شي واحد. شفتو كيحمقني ديك اش كيقولوا له الزهر اللي كيكون في الشجر مع اتاي. واو شوفوا برقوقه، ها هو تبارك الله برقوقه. شفتو ها هو، ها هو باقي خضر. هادي راه هي باقي خضر. شفتو ها هو بدا كيصفر بعد منه، ها بدا كيحمر حتى. شفتو ها هو اللي جبات باقي طايب، ها هو واخر باقي خضر. شفتو باقي ما طابش، 3 سيمانه ما جاو جبرو عاود طايب. ايوا صافي خرجات الشميشه. الارض الدنيا غزاله. شوف نمشي هايده ندخل للمطعم. تبارك الله العين بعاود اجي عي وقته. شو ما شاء الله دا اليد العين بعاود نايض غير هنايا هاد الموطا. شنو ديك الشجيره د الليمون ونهبط مرافعين حتى العنب تبارك الله باقي غادي يعطي كامل. شوف ما شاء الله اللهم بارك. هادي النحل. كنا نهزو الحاجة شحال هادي. في المغرب وكنقول الله يرحم الغراس. انا كنظن هاد الارض ما مزروعاش فيها والو، والله ما نعرف. الحمامة هادو ديك الغابة. شو الليمون تبارك الله. يلا نديكم شجرة الليمون. تبارك الله ما شاء الله. شوف الشجرة، شو الليمون، اللهم بارك. دابا مشكلة شوف كامل كيطيح، شوف كيطيح كيتسيب، شفتو كلشي كيسيبو. ها هما شجرة اللتشينة هادي حتى هي فيها ماندالين، شفتو كاملة ما فين عندهم شجرة الحاجات هنايا. ديت هاد الليمون اللي فيه بارك عليه هذيك الدقيقات، راسي نمشي مرافين نعاود مرافين. هاي مرحبا. هذا شو الرمان مسكين كامل مشى. شفتو قلت لكم حاجة انا تبارك الله بقى حتى دموت. هذيك ها شجرة الليمون، شجرة الليمون ما شاء الله اللهم بارك. نقول لك شحال ديما في الخلاص تدخل الدعاء، الخلا ماشي مزيان. الله تقولوا ديك شنو دعاء يا ربي، ديك تفكروا نقول لكم ديك الموطع ديك الدار اللي صورتكم قبيلة، ها هي فوق ديالو هنا واحد الباب بغيتي تدخلي له، انا كنخاف ياقيلا ديك الباب تما. لا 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 ما ندخلش، non non انا وقفت هنا نقولوا الدعاء ديال الخلا هاد كلشي. ها هي ديك الشجرة اللي صورتكم قبيلة. دابا انا خصني نهبط من هذا الموطع هذا من هنايا الارض، ربي يحفظني. شفتوا البنات دخلوا لي الانستغرام ولا الواتساب، انا دخلت شي كسيوات بحال العبايات كيجيو الصراحة مزيونين، ودخلوا تشوفوا الجديد ان شاء الله. دخلوا مرحبا بكم.